الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. حديثنا اليوم عن من أمهات المؤمنين، وهي من بنات عم الرسول صلى الله عليه وسلم، وليس في أزواجه من هي أكثر صداقا منها، ولا من تزوج بها وهي بعيدة الدار أبعد منها، وهي الثابتة على الإيمان رغم كفر أبيها وتنصر زوجها. ولما مات زوجها رأت في منامها من يناديها بأم المؤمنين. إنها أم المؤمنين أم حبيبة رملة بنت أبي سفيان بن حرب، وأمها صفية بنت أبي العاص ابن أمية عمة عثمان بن عفان رضي الله عنه. ولدت رملة قبل البعثة ب17 عاما، وهي رضي الله عنها ابنة زعيم مكة وقائدها أبو سفيان بن حرب، ورغم ذلك فقد أعلنت إسلامها رغم معرفتها بعاقبة هذا الأمر عليها وسخط أبيها، وما يجره ذلك من متاعب وآلام انتهت بهجرتها هي وزوجها المسلم آنذاك إلى الحبشة. وقد هاجرت رضي الله عنها إلى الحبشة وهي حامل بابنتها حبيبة، فولدتها هناك. وفي هذا من المشقة والتعب والتضحية في سبيل الله ما فيه، مما يدل على عمق إيمانها وصدق يقينها بالله تعالى. ثم ما لبس زوجها عبيد الله بن جحش أن تنصر، ثم مات على النصرانية، ومع ذلك فقد ثبتت على الإيمان وعلى الإسلام رغم كفر أبيها وتنصر زوجها، لما أراد الله بها وما أعد لها من الخير في الدنيا والآخرة، فكافأها الله بزواجها من رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعلها أما للمؤمنين. رأت أم حبيبة في منامها كأن آتيا يقول لها يا أم المؤمنين، ففزعت. قالت: فأولتها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتزوجني، فما هو إلا أن انقضت عدتي، فما شعرت إلا برسول النجاشي يستأذن، فإذا هي جارية، فقالت: إن الملك يقول لك وكلي من يزوجك. فأرسلت إلى خالد بن سعيد بن العاص بن أمية فوكلته، فأعطيت الجارية سوارين من فضة. فلما كان العشي أمر النجاشي جعفر بن أبي طالب، فحمد الله وأثنى عليه وتشهد، ثم قال: أما بعد، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب إلي أن أزوجه أم حبيبة، فأجبته، وقد أصدقتها عنه 400 دينار. ثم سكب الدنانير، ثم خطب خالد فقال: وقد أجبت إلى ما دعا إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وزوجته أم حبيبة. وعمل لهم النجاشي طعاما فأكلوا. قالت أم حبيبة: فلما وصل المال إلي أعطيت الجارية 50 دينارا. قالت: فردتها علي وقالت: إن الملك عزم علي بذلك، وردت علي ما كنت أعطيتها أولا. ثم جاءتني من الغد بعود وورس وطيب كثير، فقدمت به معي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان ذلك سنة 7 من الهجرة. وبعد زواجها من رسول الله صلى الله عليه وسلم ظلت مخلصة له ولدينه ولبيته. فيروى أن أبا سفيان بن حرب والد السيدة أم حبيبة جاء إلى المدينة يطلب من النبي صلى الله عليه وسلم أن يمد هدنة الحرب التي عقدت في الحديبية، فلم يقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاء إلى ابنته أم حبيبة رضي الله عنها
فأراد أن يجلس على فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم، فطوته دونه، فقال: يا بني، أرغبت بهذا الفراش عني أو بي عنه؟ قالت: بل هو فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنت امرؤ مشرك نجس، فلم أحب أن تجلس على فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: يا بني، لقد أصابك بعدي شر. فقالت: بل هداني الله للإسلام. عاشت السيدة أم حبيبة رضي الله عنها بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم 33 سنة، متمسكة بهديه، سائرة على سنته، كما كانت رضي الله عنها حسنة الصلة بأمهات المؤمنين رضي الله عنهن جميعا، وكانت حريصة على ودهن واسترضائهن، فعند وفاتها تجسدت فيها رضي الله عنها روح الحب والألفة بينها وبين أمهات المؤمنين الباقيات، عندما طلبت من السيدة عائشة رضي الله عنها أن تحللها من أي شيء، فحللتها واستغفرت لها، وماتت بالمدينة سنة 44 عن 68 سنة، رضي الله عنها وعن أمهات المؤمنين.